مقابلة كتخول لك المرور للنهائي. هنا كتكمل الأهمية ديال المقابلة. كاين تركيز كذلك كبير وكبير بزاف من أجل الظفر بهذه المقابلة إن شاء الله الرحمن الرحيم. Le drive ديالنا، بكل صراحة، le drive ديالنا هو 40 مليون مغربي كينتظرنا، كيعشق كرة القدم الوطنية، وداك الفرحة ديالو هي الشعلة اللي كتحركنا باش أننا نشتغلوا من خلال استعدادات المقابلة، وباش أننا نشتغلوا في قلب داك 90 دقيقة. كيف ما ذكرتوا، عندهم لاعبين مجنسين برازيليين، أرجنتينيين، خصوصا في الجانب الهجومي ديالهم، لاعبين اللي كيتمتعوا بالسرعة، لاعبين اللي كيتمتعوا بواحد la qualité technique كبيرة بزاف، ولاعبين اللي يمكن لهم يديروا الفارق. احنا اكيد كناخذوا مره واحده اخرى بكل تواضع نقاط القوه ونقاط الضعف ديال الفريق الخصم. اكيد ناخذوا نقاط القوه بعين الاعتبار، تحقيق الفوز ولا شيء غير الفوز ان شاء الله الرحمن الرحيم.